عايزه اقول فقدنا اجمل شيء في الحياه الفنيه كلها، الاسم اللي كنا بنفتخر بيه في حياتنا، ان احنا بننتمي لوسط فني فيه اسم فنانة الكبير فاتن حمام. هي طبعا قيمه كبيره جدا، علمتنا احترام الفن والارتقاء بمشاعر الناس وباذواقهم. فن راقي محترم جميل، كل الاجيال هتفضل تتعلم منه اعتقد نهايه الحياه، يعني من جيل لجيل. اللي ما يتعلمش من فن فاتن حمام عمره ما يبقى فنان.